السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم مربع سهل وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل أو كوفية. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. مربعنا النهاردة زي ما احنا شايفين بنستخدم في المربع 3 ألوان، وبيكون اللون الأبيض هو السائد معايا أو اللون اللي انت حباه يكون قاعدة عندك للمفرش. هستخدم فيه خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. بالنسبة لمقاسات كلافر بتكون 3.75 ما يعادل 3.5 ملم من الإبرة السيليكون أو الإبرة الألمنيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون مجموعة من السلاسل عبارة عن 5 سلسلة، وبداخل السلاسل دي بشتغل 16 غرزة عمود بلف. بسم الله. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط واخرج منها كده 1 2 3 4 5. بسيب الاربع سلاسل الاخيره وبروح لاول سلسله اشتغلتها بدخل فيها اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. هبتدي ارتفاع. بسم الله 1 2 3 سلسله وبعتبرهم اول غرزه عمود بلف موجود عندي، وبعد منه داخل الفراغ بشتغل 15 عمود، لان اول عمود من ال16 اللي هو رقم 16 بيكون هو 3 سلاسل ارتفاع فقط لا غير. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، هلف الخيط واخرج من، يبقى كده 1 2 3 4، وبكمل لغايه ما يكون معايا 16 غرزه عمود. في نهاية السطر بيكون معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. في تالت سلسلة ارتفاع ببتدي ادخل، ولو لسه معايا خيط البداية بخليه معايا في الخلف واسحب الخيط بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون بنفس اللون السطر الاول، يعني بشتغل سطرين بلون اللي هما الاولانيين. هشتغل السطر اللي جاي فوق كل عمود عمود زيه، بس ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلة مسافة. بما اننا بنشتغل اول غرزة عندنا سلاسل يبقى هنرتفع 1 2 3 وهعتبرهم عمود بلفة 3 سلاسل، ورقم 4 كمان بعتبرها مسافة بين العمود الاول والتاني. هروح للعمود رقم 2 واشتغل عمود واخد سلسلة، والعمود رقم 3 عمود سلسلة، وهكذا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما اخلص 16 عمود ما بين كل عمود وعمود سلسلة مسافة. في نهاية السطر معايا 16 عمود، وبعد كل عمود وعمود سلسلة 1 2. السلسلة رقم 3 بدخل اقفل فيها بغرزة منزلقة وهبتدي اغير اللون للون الجديد. اللون التاني بيكون هو اللون الابيض او اللون السائد معاكي في المفرش زي ما انت حابة. هبتدي اجيب اللون الجديد، عقدة بداية، واسحب الحلقة الجديدة من الحلقة اللي عندي على الإبرة. هروح اشتغل فين يا بنات؟ المرة دي مش هشتغل فوق الأعمدة، هشتغل فوق السلاسل. بما اني كده هشتغل فوق السلسلة همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل لأول سلسلة. هبتدي اشتغل 2 عمود بلفة فوق كل سلسلة، وبعد كده اخد سلسلة مسافة 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة وهكذا. اول عمود عندي 1 2 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ هو كمان عمود بلفة تاني زي ما احنا شايفين. ارجع اخد سلسلة، هسيب تحتها العمود واروح فوق السلسلة اشتغل 2 عمود، 1 2 سلسلة، هنسيب العمود ونشتغل فوق السلسلة 2 عمود، 1 2، وهكذا سلسلة 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة 2 عمود، والسلسلة بسيب تحتها العمود اللي تحت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت في اخر سلسلة 2 عمود سلسلة هروح لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بقفل بغرزة منزلقة وهمشي بمنزلقة كمان على العمود اللي بعده بمنزلقة لغاية ما اوصل للسلسلة. دايما شغلي هيكون يا بنات على السلاسل بس، خلاص مش بشتغل على الأعمدة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب هنا هشتغل ايه؟ هشتغل نفس تكرار السطر اللي فات بس بزيادة غرزة عمود بلفة في كل فراغ. يعني تحت كنت بشتغل 2، فوق هشتغل 3، 1 2 3، وهشتغل كمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2، يبقى 3 عمود، وما بين كل 3 عمود و3 عمود باخد سلسلة، هسيب تحتها العمودين واروح اشتغل فوق السلسلة 3 عمود 1
2 3 وسلسلة مسافة بسيب تحتها العمودين، و3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة، وهكذا. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل الراوند بتاعنا. في تالت سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة، بردك بمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل لغاية السلسلة. السطر اللي جاي بردك تكرار السطور اللي فاتت مع زيادة عمود، يعني تحت كان 2 عمود، هنا بقى 3 عمود. السطر ده هيكون 4 عمود بلفة، 1 2 3، وبعتبرها اول عمود بلفة ال3 سلاسل دول، وبعد كده 2 3 عفوا 4. اشتغلت 1 2 3 4 سلسلة. السلسلة دي بسيب تحتها 3 عمود، وبروح فوق السلسلة بشتغل 4 عمود، 1 2 3 4 سلسلة بسيب تحتها 3 عمود، وبكرر لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة، 4 عمود سلسلة، وهكذا. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ال4 عمود باخد سلسلة، وبروح بقى 1 2 3 بقفل بمنزلقة، وهمشي بمنزلقة لغاية السلسلة الأولى. هبتدي بعد كده بقى أكون المربع. إن أنا كده عشان أكون مربع كنت شغالة بشكل دائري زي ما احنا شايفين. طريقة التزايد في غرزة الجراني بالنسبة للدائرة، يعني احنا لو عايزين نعمل دائرة من غرزة الجراني بتكون هي دي نفس الخطوات. منزلقة. طيب قبل ما امشي بمنزلقة لغاية الفراغ الأخير، بس الفراغ دوت أهو العمود رقم 4، هبتدي أغير اللون الجديد، وبعد كده امشي لغاية السلسلة اللي هبتدي اشتغل فيها زي ما احنا شايفين. هسيب اللون الابيض هنا وابتدي اشتغل. ببتدي اشتغل ايه يا بنات؟ زي ما احنا شايفين. بصوا المربع الاول ابتديت باربعة عمود باتنين لفة، 3 سلسلة، 4 عمود باتنين لفة. طيب بما اننا هنشتغل عمود باتنين لفة، يعني محتاجة ارتفع 4 سلاسل. هرتفع 1، خيط البداية اهو بجيبه معايا كده، 2 وارجع تاني ارجعه، 3 وارجع تاني ارجعه، 4. بالشكل ده خلاص. انا ممكن بعد كده بقص بقى الجزء الزيادة دوت مش محتاجاه، وبكون ثبت اللون بتاعي. هنا بعتبر نفسي اشتغلت عمود باتنين لفة، وبعد كده بشتغل كمان 3 عمود باتنين لفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، 1 2 بلف مرتين الخيط على الابرة، بقى معايا 3 حلقات. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بيكون معايا 4 حلقات على الابرة. الف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 3، الف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم. يبقى كده عندي 1 2 3 عمود باتنين لفة، 4 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بعد كده بكمل 3 سلسلة، 1 2 3، وكمان مرة 4 عمود باتنين لفة في نفس الفراغ، 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. داني برجع اكرر معايا على الابرة حلقة، بلف 1 2 بقوا 3 حلقات، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بقى 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كده عندي 1 2 3 4. في الزوايا بس بشتغل بعمود باتنين لفة. طيب هاخد سلسلة مسافة وهروح فين الفراغ اللي بعده فوق السلسلة دي، هشتغل ال3 عمود بلفة واحدة، 1 عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة. طيب سلسلة مسافة فوق الاربع اعمدة اللي تحت، وهروح هنا اشتغل 3 غرزة نصف عمود. بلف الخيط على الابرة عفوا، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات. في نصف عمود بلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة كده، 1 2 3 سلسلة، ارجع تاني 3 عمود بلفة واحدة، 2 عفوا 3 سلسلة، وهرجع اكون زاوية تانية. معنى كده ان بشتغل بعمود باتنين لفة، 4 عمود باتنين لفة، 3 سلسلة، 4 عمود باتنين لفة، 2 3 عفوا سامحوني عشان صوتي يا بنات، 4 3 سلسلة، 1 2 3،
وارجع تاني 4 عمود ب2 لفة، 1 2 3 4. وبكرر بنفس التكرار اللي احنا عملناه، سلسلة 3 عمود بلفة، سلسلة 3 نصف عمود، سلسلة 3 عمود بلفة، سلسلة زاوية مكونة من 4 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة 4 عمود ب2 لفة. وبكرر دوت لغاية ما بخلص بقى الشكل المربع بتاعي واوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون شكل السطر بتاعنا كده. بقفل في رابع سلسلة ارتفاع 1 2 3 4. هبتدي اشتغل فوق الغرز كلها، بما يعني اننا هنشتغل فوق الغرز كلها هبتدي اسحب بقى اللون الابيض تاني افهم من نفس المكان، وفوق اول فراغ هو بشتغل غرزة حشو، فوق الفراغ التاني غرزة حشو، وفي كل فراغ بيقابلني بشغل غرزة حشو 1 سنجل كروشيه. غرزة الحشو بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي بسحب، بصوا يا بنات معايا حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم بالشكل ده. لما بوصل للثلاث سلاسل بشتغل 2 حشو 1 2 وسلسلة، وكمان مرة 2 حشو 1 2. بعد كده 4 حشو فوق ال4 عمود 1 2 3 4. فوق السلسلة بشتغل حشو واحدة، يعني كل فراغ يقابلني بشتغل فوقيه غرزة حشو واحدة. ال3 عمود بلفة بشتغل 3 حشو 1 2 3. فوق السلسلة واحدة حشو، فوق النصف عمود الأولى 1 والتانية 2 تالتة 3، وهكذا في كل فراغ بيقابلني بشغل غرزة حشو واحدة، ما عدا الفراغ اللي فيه 3 سلاسل بشغل 2 حشو سلسلة 2 حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكمل وارجع لكم. في النهاية طريقة التشبيك بتاعتنا طبعا في اخر غرزة بعد ما اشتغلت اخر غرزة بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، وبسحب الخيط، وبعد كده بنضف الخيوط بتاعتي كلها، بسيب من كل لون 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف خيوطي. طيب طريقة التشبيك بتكون بنفس اللون الاخير اللي هو اللون الابيض، او طبعا انا معايا لون مختلف بس احنا بنشبك بنفس اللون الابيض اللي احنا بنختم بيه الوحدات بتاعتنا. ببتدي اجيب الوحدات بتاعتي بشبك على ظهر الوحدات مش على وشها. هجيب الخيط اللي هشبك بيه بالشكل ده، بنزل انا عندي هنا 1 2 وسلسلة، وهنا عندي 1 2 وسلسلة، بدخل من تحتهم، من تحت السلسلة يا بنات بسحب الخيط بتاعي وبسحب بسلسلة، برتفع سلسلة. لما باجي اشبك يا بنات بيكون عندي بصوا حرف الفي في حلقة امامية وحلقة خلفية. بالنسبة لي طبعا انا هنا عشان وش الشغل، وهنا يعني هنا ظهر الشغل وهنا ظهر الشغل، هنقول ان في حلقة امامية، بصوا ده امامي وده خلفي، وهنا امامي وده خلفي. تمام. هبتدي اروح للحلقة الامامية الفرونت لوب قصادي، والحلقة الخلفية من الجهة التانية، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر، عندي هنا حلقتين، بدخل في الامامية من اللي قصادي على طول، والخلفية اللي بعيدة عن وشي، اسحب الخيط واخرج بمنزلق، وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية الخط. بحط كل المربعات بتاعتي في خط واحد، وبخلص مرة التشبيك بالطول كله مرة واحدة، ومرة ارجع اشبك كله بالعرض مرة واحدة. امامي مع خلفي واسحب بمنزلقة، امامي مع خلفي واسحب بمنزلقة لغاية ما بخلص الخط بتاعي. لما بخلص التشبيك بيكون بصوا يا بنات شكل التشبيك بتاعي اهو، بيكون عندي الخط اللي انا سبته، الحلقة الامامية من هنا، والحلقة طبعا اللي انا سبتها من الناحية دي هي بس اللي واضحة وباينة قدامي، ولون التشبيك بيكون هو اللي تحته، بيكون باللون الابيض، ما بيكونش فيه حاجة باينة خالص، بيكون في منتهى الجمال والروعة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، مربع سهل وبسيط بدأناه بدائرة عادية، وبعد كده دخلناها في دائرة جراني، وبعد كده حولناه لمربع، وشفنا كمان طريقة التشبيك. بتستخدمي اكبر كم ممكن من الالوان في مربعنا النهاردة او بطانيتنا النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.